السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه اس بي شانيل. كنتمنى تكونوا كتشوفوا الفيديو ديال اليوم وانتم في افضل حال. في هذا الفيديو ان شاء الله هنشوفوا لا فراز سامبل اي لا فراز كومبلكس، يعني الجمله البسيطه والجمله المركبه. لا هي ال وفراز هي جمله، يعني لا فراز هي جمله وسامبل هي البسيطه، يعني لا فراز سامبل هي الجمله البسيطه اي لا فراز كومبلكس والجمله المركبه اي هي و. يعني في هذا الفيديو غنشوفوا الجمله البسيطه والجمله المركبه، ولكن قبل خاصنا ضروري نعرفوا شنو هي الجمله، شنو هي لا فراز. لا فراز الجمله. لا فراز est une suite de mots mis en ordre. الجمله عباره عن سلسله من الكلمات المرتبه. شنو هي الجمله؟ هي بزاف د الكلمات محطوطين في واحد البلاصه مجموعين ومرتبين. لا فراز هي عبارة عن سلسلة من الكلمات المرتبة. لا فراز a un sens. الجملة لها معنى، يعني دوك الكلمات اللي حدا من بعضياتهم مجموعين في واحد البلاصة راه عندهم معنى باش كتسمى لا فراز. ماشي غير يكونوا بزاف د الكلمات مجموعين مع بعضياتهم ونقولوا هذه فراز، لا، خاص ضروري يكون عندها واحد المعنى. Elle commence par une majuscule et finit par un point. يعني كتبدا بماجيسكول يعني الحرف الكبير، et finit par un point يعني كتختلي بنقطة. في اول فيديو كنا شفنا شنو هو الماجيسكول وشنو هو المينيسكول. الماجيسكول هما الحروف الكبار اللي كنديروهم مور البوين ولا في اول كلمة. المينيسكول هما الحروف الصغار، بحال هنا او عندنا هي ماجيسكول والحروف الاخرين كاملين هنايا راهم مينيسكول. Le point peut être remplacé par un autre signe de ponctuation. يعني النقطة يمكن لها أن تكون معوضة بواحد الأدوات وحدة أخرين ديال التنقيط. يعني يا إما يبدأ ماجيسكول أو بوين، ولا يبدأ بماجيسكول ويسالي يا إما بوين دانتيغوغاسيون، ديكسكلاماسيون، بوين فيرغول. بوين دانتيغوغاسيون هو علامة استفهام، بوين ديكسكلاماسيون هي علامة تعجب، بوين فيرغول هي نقطة فاصلة. يعني الجملة يمكن لها تبدا بماجيسكول وتسالي بنقطة، كما يمكن لها تبدا بماجيسكول وتسالي بوين دانتيغوغاسيون اللي هي علامة الاستفهام وكتسمى مثلا فاش كيكون عندنا سؤال كيكون داك الجملة كتبدا لنا بماجيسكول وكتسالي بوين دانتيغوغاسيون، ويا اما ديكسكلاماسيون يعني علامة تعجب، ويا اما بوين فيرغول يعني نقطة فاصلة. Certaines phrases ne contiennent pas de verbe. Ce sont des phrases nominatives. بعض الجمل لا تحتوي على فعل، هي جمل اسمية. كاينين بعض الجمل ما كيكونش فيهم الفعل كتسمى ديك الساعة جملة اسمية. من بعد ما شفنا شنو هي لا فراز، دابا غندوزو نشوفو شنو هي لا فراز سامبل. لا فراز سامبل الجملة البسيطة. لا فراز سامبل contient un seul verbe conjugué. يعني الجملة البسيطة تحتوي على فعل واحد مصرف فقط. يعني باش غادي نعرفوا لا فراز واش سامبل كيكون فيها فعل واحد اللي كونجوغي، يعني واحد اللي مصرف، يعني يا اما بريزون يا اما باسي كومبوزي يا اما شي واحد من هادو. attention ne vous fiez pas à la longueur. يعني كن حذرا لا تثق في الطول. شنو بغينا نقولوا بهذه الجمله؟ la phrase peut être très longue mais n'avoir qu'un seul verbe conjugué. الجمله يمكن ان تكون طويله جدا ولكن لديها فعل واحد مصرف لا يأخذ الطول بعين الاعتبار. شنو بغينا نقولوا؟ واخا تكون جمله طويله بزاف ولكن يقدر يكون فيها فعل واحد فقط، وإلا كان فعل واحد فقط واخا تكون طويله غادي تسمى سامبل. نشوفوا مثال. لا فراز سامبل الجمله البسيطه. exemple ma mère est heureuse. ma mère est heureuse يعني امي فرحه. عندنا هنايا ma mère و est هو الفعل، heureuse هو l'adjectif يعني فرحه او سعيده. هنا عندنا فعل واحد
اللي هو لو فيرب être au présent. يعني هنا عندنا phrase simple جملة بسيطة. كذلك mon ami offre des fleurs à ma mère pour son anniversaire. هنايا جملة طويلة ولكن فيها فعل واحد اللي هو offrir au présent. كان يعطينا هنايا offre فعل واحد فقط يعني phrase simple. ودابا غندوزو لا phrase complexe اللي هي جملة المركبة. La phrase complexe contient deux verbes conjugués ou plus. الجملة المركبة تحتوي على فعلين أو أكثر. يعني الجملة اللي مركبة كيكونوا فيها جوج أفعال مصرفة. داكشي علاش قبيله قلتلكم في لا phrase simple واخا تكون طويلة ما غاديش نقولوا عليها ضروري تكون complexe، تقدر تكون simple. وهذا exemple ديال الجملة المركبة. كريم part à 8h et arrive à 9h. part هي الفيرب الاول و arrive هو الفيرب الثاني. يعني كريم كيمشي مع 8 وكيرجع مع 9. مثال واحد اخر. chaque matin je m'habille me coiffe et me brosse les dents. الاش هنا ما كتنطقش، ما كنقولوش je m'habille، كنقولوا je m'habille. chaque matin je m'habille يعني كل صباح كنلبس. je me coiffe كنصاوب شعري اولا كنمشط شعري. et me brosse les dents يعني كنحك سناني. هنا كاين habiller و coiffe و brosse. هنا كاينين 3 فيرب اولا 3 بروبوزيسيون. هنا كاين 2 فيرب ولا 2 بروبوزيسيون. على داكشي كتسمى جملة مركبة يعني phrase complexe. إذا الفرق ما بين لا phrase simple و لا phrase complexe هو أن لا phrase simple كتكون فيها proposition وحدة فيها verbe واحد conjugué un seul verbe conjugué فعل واحد مصرف. و لا phrase complexe جملة المركبة كيكونوا فيها دو بروبوزيسيون او بلوس يعني جوج ديال الأفعال مصرفة أو أكثر. بعد ما عرفنا شنو هي لا phrase simple الجملة البسيطة و لا phrase complexe الجملة المركبة وشفنا دي زيكزامبل عليها يعني شفنا أمثلة، غادي نشوفوا ان اكزرسيس مع لا كوريكسيون ديالو يعني تمرين مع الحل ديالو. نشوفوا هاد الجمل التالية واش il s'agit d'une phrase simple ou une phrase complexe. Nous mangeons de la tarte aux pommes. Je pense donc je suis. Selma joue toute seule dans le jardin. Je dois me dépêcher parce que je suis en retard. Ou là parce que. Je dois me dépêcher parce que je suis en retard. نشوفوا أول جملة واش il s'agit d'une phrase simple ou une phrase complexe. Nous mangeons de la tarte aux pommes. شنو هو لو فيرب عندنا في هذه الجملة؟ الفعل في هذه الجملة هو mangeons. mangeons اللي هو فعل manger. فعل manger يعني verbe manger au présent مع le pronom personnel nous كيعطينا mangeons. يعني هنا في هاد لا فراز عندنا فعل واحد فيرب واحد اللي هو مونجي. بالتالي هادشي كيعني ان لا فراز سي اون فراز سامبل يعني جملة بسيطة. بما اننا عندنا فعل واحد الجملة راها بسيطة. un seul verbe une seule proposition c'est une phrase simple. nous mangeons de la tarte aux pommes. نحن نأكل كيكة بالتفاح. الجملة الثانية je pense donc je suis. هنا عندنا pense و suis. pense هو le verbe penser و suis هو le verbe être au présent. يعني هنا عندنا جوج ديال لي verbe يعني phrase complexe de verbe de proposition c'est une phrase complexe يعني جملة مركبة. كيف قلت لكم الطول ديال لا فراز ما عنده حتى علاقه باش انها تكون سامبل ولا كومبلكس. ماشي نشوفوها يعني جمله قصيره غنقولوا هذه سامبل وجمله طويله لا هذه كومبلكس، لا راه ما عندها حتى شي علاقه. العلاقه الوحيده هي يكونوا دو فيرب او لا فيرب واحد. هذا هما الحاجات اللي يقدروا يخليونا نقرروا واش اون فراز سامبل ولا اون فراز كومبلكس.
كذلك سلمى جو toute seule dans le jardin. هنا le verbe اللي عندنا في هاد la phrase هو le verbe jouer. Le verbe jouer au présent على le pronom personnel il أو لا elle حيت سلمى كيعوضنا elle غادي نقولو جو. le verbe jouer كيرجع جو au présent يعني verbe واحد un seul verbe. c'est une phrase simple فعل واحد جملة بسيطة. نشوفو la phrase الأخيرة je dois me dépêcher parce que je suis en retard. je dois me dépêcher parce que je suis en retard يعني خاصني نزرب حيت راني معطل. doit هو le verbe devoir au présent و suis هو le verbe être au présent. يعني هنا في هاد الجملة عندنا deux verbes de proposition يعني il s'agit d'une phrase complexe يعني جملة مركبة. وهنا غادي نكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى ان من بعد المشاهدة ديال هذا الفيديو تكونوا عرفتوا تفرقوا ما بين لا phrase simple الجملة البسيطة اللي كتكون فيها فعل واحد ولا phrase complexe اللي كيكونوا فيها يا اما جوج الافعال مصرفة او اكثر. نقولكم نتلاقاو فيديو جديد. مع السلامة.